من الاطباق يلي بتمنى تكون عندي بالبراد على بكره الصبح، ابل باي او فطيره التفاح الشهيره. كثير هينه ووقتها تعملوها ما رح تعملوا غيرها. خلينا نبلش. 350 جرام من طحين الاول بيربس بقلب الميكسر، فوقها ملعقتين كبار من السكر، ملعقه صغيره من الملح، بنسكر، بندور، بنطفي. هيك بنكون تأكدنا انه المواد الناشفة خلطت مع بعضها. نرجع 260 جرام من الزبدة طالعة من البراد، بنقصها مكعبات بهالشكل. بنزيد ثلث الكمية تبع الزبدة، بنوزعها بهيدا الشكل، بنسكر، بندور، نفتح كمان ثلث الكمية من الزبدة، كمان بنسكر، نرجع آخر ثلث من الكمية كمان بنوزعها، بنسكر، بنطفي، نفتح. بس شوفوا هالعجينة، هالزبدة مع الطحين عملت عجينة متماسكة. بنحطها بوعاء، نرجع بنحطها حدنا، بنبلش ب 80 جرام من المي، ندعك، نقلب العجينة على مسطح ناشف، كمان نعجن فيها شوي. شوفوا من العجينة، وهلا وقت تفوت على الفريزر راح تجمد أكثر وتصير أقرب لعجينة الفطيرة اللي نحن بدنا إياها. نعملها على شكل طابة، نرجع نجيب كلينج فيلم، نسكرها بهالطريقة، بهالشكل بنغلفها وبنحطها بالفريزر لمدة ساعة. كيلو 200 جرام من التفاح، بنقص الجنبين بهذا الشكل، نرجع بنشيل قلب التفاح، نرجع بقشرة البطاطا واحدة من الأساسيات بالمطبخ، بنبلش نقشر تفاح بهذا الشكل، بالسكين بنقص بالنص، بنحطها بهذا الشكل، بنبلش نقص ترانشات، بنرجع بنشيله كلهم سوا على وعاء كبير، بنكمل بآخر وحدة كمان على الوعاء، فوقهم بنحط ربع ملعقة صغيرة من القرفة، ربع ملعقة صغيرة من الزنجبيل الناعم، انتبهوا منيح، ربع ملعقة من البهار الحلو، وأخيراً جوزة الطيب. جوزة الطيب يلي تعطي نكهة دافية لكل طبق ممكن ينحط فيها، والأفضل إنه يكون فريش. نبرش كمان ربع ملعقة صغيرة من جوزة الطيب، نرجع حامضة بنقصها بالنص، عصرة كلها لجوا، نخلط، نرجع بنحطها بالبراد لمدة نص ساعة. مقلاية بندور تحتها، بنزيد فوقها 120 جرام من الزبدة، ووقت نتأكد إنه الزبدة كلها دابت بقلب المقلاية بنزيد 3 ملاعق كبار من الطحين، يرجع 3/4 الكوب من السكر وربع الكوب من المي، نخلط، بنخليها تغلي بهالشكل لمدة 3 دقايق، بنخلطها دايما ما بنتركها. وهلا كل ما تشد بهيدا الشكل بنرجع بنحط كمان ربع كوب من المي، نرخيها
وبهالطريقة نحن عم نخلي هالخليط المميز يصير لونه مثل لون الكراميل لحتى نضيفه فوق التفاح. وهلا وقت الخليط يصير شبيه لونه للكراميل بنزيد تفاح يلي حضرناه فوقه. بس لو بتشموا هالروايح اللي عندنا هون، التفاح مع القرفة مع جوزة الطيب مع كل هالمكونات، كومبينيشن رائعة. منخلص خلطة، منسكر تحتها، نتركها لنشتغل بالعجينة. العجينة صار لها ساعة بالفريزر، منشيل النايلون عنا، بنحطها بهالشكل قدامنا، بنقصها بالنص، ناخد شقفة من الصينية الثانية كمان على النايلون على الفريزر، شوية طحين بنحطها نكبسها بهيدا الشكل. نحن قالبنا رح يكون دائري، فبنجرب العجينة تكون كمان بشكل دائري. بس شوفوا من العجينة، جربوا اشتغلوا بسرعة، وكل ما تحسوا انه الزبدة بلشت تدوب بين ايديكم ما تخافوا، ترجعوا تحطوها بقلب الفريزر لترجع تشد. نلف العجينة مثل ما هي على الشبك بهالطريقة، بنحطها بالقالب يلي نحن بنريده بهذا الشكل. بنبلش ننزل العجينة شوي شوي لجوا، منبلش نشك كعب العجينة بالشوكة، ومنزيد بالآخر الحشوة التفاح يلي حضرناها المميزة على قلب القالب. بنرجع بنحطها كلها سوا بقلب الفريزر كمان لمدة 10 دقايق لتشد العجينة. وكل شيء عجين زايد مثل هول الشقف بنرجع بنعملهم بشكل دائري هيك، بنلفهم بكلينج فيلم، بنرجع كمان بنحطهم بالفريزر لاستعمال مرة تانية. الشقفة الثانية يلي خليناها بالفريزر طلعناها كمان رقيناها مثل أول شقفة، بنكمل رق فيها لتصير بنفس السماكة. منبلش نقص العجينة بهيدا الشكل، منجلس لها اطرافها كله، كمان ميلة تحت وميلة فوق. كمان العجين الزايد ما تكبوه لأنه بنرجع بنستعمله بهيدا الشكل. منقص العجينة ستريبس جالسة كرمال لحتى نقدر نزين الفطيرة من ميلة فوق. من بعد ما يكون الفطيرة صار لها 10 دقايق بالفريزر، نرجع بنطلعها لبرا، ومنبلش بهيدا الشكل. بنحط عجين الستريبس يلي ظبطناهم بهالطريقة، بنرجع وحدة، بنقفي وحدة، بنرجع الثانية، بنحط شقفة من العجينة بهيدا الشكل، بنسكر عليها كمان هالميلة. آخر وحدة كمان بهيدا الشكل، بنسكر على الآخر. بنبلش نلفق العجينة بهيدا الشكل على جوانب القالب. نرجع بهالوقت بيضة بقلب وعاء صغير، بنبلش نخلط فيها. ناخد خليط البيض دغري على العجينة ومندهنها كلها سوا لحتى تعطينا اللون الذهبي المميز.
الرشة من السكر كلها فوقها، وما بننسى الرشة كمان من القرفة. وهلا صرنا جاهزين نحطها بقلب الفرن مثل ما هي، فرن محمر على 260 درجة. أول ما نحطها بالفرن بنوطي الحرارة لل 200 وننطر 45 دقيقة. وهلا بعد 45 دقيقة بس شوفوا هلا أبل باي. وبعرف هلا قد الريحة رح تغركم لحتى تاخذوا شقفة منه، بس بنصحكم تروها ساعتين 3 لتبرد، وبعدين ذوقوا من أطيب الأبل بايز اللي ممكن تعملوها.